الناس المغاربة من طنجه حتى القويره، واحسن جمهور مغربي، ونشجع الناس اللي من طنجه حتى القويره والناس ديال اوروبا، واحسن جمهور عندنا في المغرب. واش غنقول لك اخويا، انا بعدا كنشجع، اول حاجة كنشكر الحموشي، وثاني حاجة كنشكر على السلطة اللي واقفة مع هذا الجمهور كامل، وكنشكر اول حاجة ثانية على الجمهور اللي ماجي من داخل خارج المغرب وداخل المغرب. وكنقول لك احسن اخويا جمهور عندنا، حيت حنا كنموتوا على البلاد وبلادنا كيموتوا عليها المغاربة، من اسبانيا، من طاليان، الالمان، فيلباو، اتلاتيكو، وديما Maroc. وان شاء الله وغنتمناو المغاربة كاملين يحضروا في الماتش ديال اسبانيا، وحنا ما غتخلعنا اسبانيا، حنا كنخدموا كره كما كيقولوا هما pelota، حتى حنا كنقولوا trabajo la pelota، وديما Maroc ان شاء الله. حنا ما كتخلعنا لا اسبانيا لا هولندا لا برتغال لا والو، حنا معاوننا الركراكي. ما ننساش من هذا المنبر هذا بواحد التحية ليه اللي كيلعب، وانا ودادي وديما وداد، وكنشكر ديما الناس ديال الوداديين، وانا نشكر قلعه السراغله اللي في بيلباو وتلاتيكو، الرجال اللي غيمشيو لقطر، وكنشكر الناس اللي وقفوا مع المنتخب كامل من طنجه حتى للقويره. وحنا اسبانيا ما غتخلعناش، فهمتيني؟ واللي كيقول لك غتخلعنا اسبانيون، non، le trabajo، le trabajo، la gente la buena، le trabajo Marocco bueno bueno، وديما Marocco، و pelota اسبانيا، pelota Marocco، و cabeza فيو، واسبانيا اسبانيا اسبانيا اسبانيا، la gente trabajo la buena amigo. ونقول لك واحد الكلمة واسمح لي، هذاك كيقول لك اسبانيا واسبانيا، راه حنا عندنا اسبانيا في المغرب، سمعتيني؟ وحنا ما كتخلعنا اسبانيا وما كتخلعنا حتى بلاد، وعاش محمد السادس. وكان من هذا المنبر هذا كان نشجع الناس اللي وقفوا مع المنتخب، وكنشجع الناس اللي معاونين ال Marocains، وكنشجع الناس السيد القجع اللي تا هو واقف مع المنتخب، وعاش محمد السادس والاسرة العلوية كاملة من طنجه حتى للقويره، وديما Maroc ناس cabeza لي. تنسوش باش يوصلكم ديما جديد فيديوهات جناح تيفي، تابوناو معنا في قناة يوتيوب وفعلوا الجرس.